حبايبي، اخباركم ايه؟ وحشتوني. رجعت لكم بفيديو جديد. الفيديو بتاع النهارده حلو قوي، وصفه جميله جدا وان شاء الله هتعجبكم. مش عارفه اسميها ايه. اسميها كرات الكفته بالبطاطس، بالبشاميل كمان. وصفه حلوه قوي. تعالوا اقول لكم معموله ازاي، مش مكلفه خالص. جبنا هنا لحمه مفرومه، كميه مش كبيره. الوصفه دي شكلها شيك وحلوة وفي نفس الوقت موفرة إلى حد ما. أي كمية لحمة مفرومة عندك، معاها بصلاية وشوية بقدونس. تمام. وكمان هنزل بالتوابل بتاعتي بقى. أهم حاجة روزميري، بيديها طعم حلو أوي، ياريت يكون مطحون، وزعتر وبابريكا وفلفل وبهارات لحمة. تمام. وهحط كمان شوية ملح، وهخلطهم ببعض كويس قوي، هدمجهم مع بعض لان هعمل بيهم كفتة. تمام. هبتدي بقى اشكلهم كرات كفتة صغيرة. التوابل اللي انا حطيتها دي هتدي طعم حلو قوي، وبالذات الروزميري بجد فرق معاها جدا بقى، كان حلو قوي. طبعا ممكن استغنى عن التوابل دي كلها لو مش متوفرة عندي، استخدم بس فلفل وملح، برضو هتطلع تحفة جدا. تمام. دي كلها اضافات يا جماعة، يعني مش لازم استخدم التوابل دي كلها. هبتدي بقى اشكلها كرات زي ما احنا شفنا كده، وبعدين اجيب زيت بقى سخن اسخنه، وابتدي احمر الكرات الكفتة بتاعتي. انا عايزه اقول لك ان انت ممكن تعمليها بربع كيلو لحمه يعني. هبتدي بقى احمرها. طبعا الفتره دي بندور على الوصفات اللي توفر معانا شويه بالنسبه لغلاء الاسعار وكده، عشان ايه؟ نقدر ان احنا نعمل للولاد اكلات حلوه وفي نفس الوقت تبقى موفره. هحمر بقى الكفته. بعد ما احمرها هعمل بشاميل. طبعا نزلت بسمنه بلدي او اي ماده دهنيه عندنا، واحط عليها الدقيق وابتدي احمرهم شويه، وبعدين هنزل باللبن واقلب بسرعه طبعا، علشان ايه؟ ما يكلكعش معايا. انا كان عندي جزء من الجبنه موتزاريلا فنزلته عليها، طبعا لو مش متوفره خلاص. تمام. القوام بتاعي بقى تماسك وبقى كويس كده زي ما احنا شايفين. خلاص هبتدي بقى ايه؟ احط الملح بتاعي وهرفع البشاميل من على النار. بصوا بقى، الطبقة الخارجية للكرات هعملها بالبطاطس. دي بطاطس مسلوقة ومهروسة، علشان بقى اخليها كريمي شوية بضيف لها شوية لبن. تمام. وهقلبها كده لحد ما احس القوام بتاعها ايه بقى كريمي حبة. مش هخليها سايلة قوي علشان خاطر اعرف ايه اشكلها. وهحط برضو نفس التوابل اللي انا حطيتها على الكفتة، واحط كمان شوية بقدونس. هحط طبعا بابريكا، زعتر، روزميري، وحطيت كركم هنا عشان يديني اللون الاصفر. بس بعد ما حطيته برضو ما حسيتش انها يعني اللون بتاعها ظبط قوي معايا. هو طبعا ممكن ما احطش خالص، بس انا حبيت يبقى لون البطاطس ايه اصفر كده، فحطيت لون طعام، بس اللقطه دي ما اتصورتش. تمام. عشان تديني اللون ده، لان لو زودت الكركم هيغير طعمها شويه. الكركم بيبقى له طعم ساعات بيضايق لما بيزيد. طبعا خطوه اللون دي مش مشكله خالص. هبتدي بقى افردها، بس اهم حاجه البطاطس بتاعتي تبقى متبله حلو كده ومتملحه كده حلو، علشان خاطر تديني نتيجه حلوه في النهايه. هبتدي بقى شوفوا اغلف الكفته بالبطاطس. انا هعمل لكم على فكره البطاطس المهروسه دي وصفات حلوه قوي الفتره الجايه، فتابعوني وشوفوا كل الفيديوهات الجايه، وصفاتها هتعجبكم جدا. هبتدي بقى برضو اشكلها كرات كده، وحطيت في الطاجن من تحت اللي هرص فيه بشاميل، وهعمل بقى ايه باقي الكرات.
تمام، هنا خلصت الكرات كلها بالشكل اللي احنا شايفينه. هبتدي بقى انزل عليهم بالبشاميل من فوق. البشاميل اللي انا حطيته على الوش يا جماعه برضو حطيت عليه بيضه، بس اللقطه دي برضو ما اتصورتش عشان هي اللي هتدي اللون في الفرن. لما البشاميل بحطه من غير البيضه دي بحس ان هو مش بيلون بسرعه ويدي لونه الاحمر الجميل اللي على وش الطاجن ده. فبحط بيضه واحده بس وبخلطها مع البشاميل، مش بحطها لوحدها. هنزل بقى بالبشاميل كده تمام لحد لما اخلصه. كده بقى جاهز معايا. هحطه في الفرن بقى لحد ما ياخد لون وخلاص. هو كل حاجه مستويه، يعني ممكن احطه تحت الشوايه بس. بصوا بقى شكله بعد ما خرج كان تحفه جدا، زينته بشويه بقدونس. حلوه قوي الوصفه دي والله العظيم، بجد تحفه. جربوها للولاد هتعجبهم قوي قوي قوي. والبطاطس بقى كريمي وطعم الكفته متبله حلو. وصفة حلوة وشكلها حلو. خلي بالكم الوصفات دي هتنفعنا في رمضان يا جماعة، احتفظوا بيها عندكم عشان هتنفعنا في رمضان. تبقى اطباق جانبية كده في العزومات والحاجات دي تبقى حلوة قوي. بصوا بقى حبيت اوريكم قد ايه هي جميلة وكريمي البطاطس. هقطع لكم جزء كده عشان الكفتة تبان كمان. كفتة في قلبها اهي، شايفين مع البشاميل بقى مدين يعني ميكس تحفة. جربوها. ويا ريت بقى ما ننساش اللايك والشير والاشتراك في القناة، ويا جماعة سيبوا لي تعليقات حلوة. وشكرا لكل حد وصل لنهاية الفيديو معايا واتفرج عليه لحد النهاية. استودعكم الله.